اذا احسن شيء نجمو نديروه، لان الجيل تاعك الحالي، الشباب، ماهوش ما يتحاسبش في بلاصتك، وحنا الشباب تاعنا كذلك خلوهم يكونوا من الضفتين تاع البحر الابيض المتوسط، يعرفوا بعضهم بعض، يحترموا بعضهم بعض. ارواح نجمعوا في طاوله وجبد واش كاين واعترف. انا نعترف بك باللي راك رجعت لوعيك نهار اللي في قلب العاصمه نتاعك يكون تمثال قد بالحملاوين تاع الامير عبد القادر. ثم نعتبرها خطوه اللي تفتح الباب للمستقبل. تحت حتى الاسم تاعنا ما تبغيش تذكره. اذا نغلق القوس، نظن فيه الكفايه، وانتم عارفين، راكم طالعين، على بالي راكم طالعين.